إن ولادك والدة الإله لما كانت بعد رمزا صانت الفتية الأطهار في الأكل وقد صارت فعالا فهي تجمع المسهولة بأسرها إلى الترتيل هاتفا سبحي الرب يا أعماله وارفعي على مدى أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها النقية لقد قبلت في بطنك الكريمة وحملت حامل الكون وغزيت باللامة من يعول المسكونة كلها بإشارة فله نرات سبحي الرب يا أعماله وارفعيه على مدى الدهور أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها البتول القديسة الطاهرة إن موسى أدرك في العليقة سر ولادتك العظيم والفتية سبق فصوروا ذلك بأجل بيان بانتصابهم في وسط النار وعدم احتراقهم لذلك نمدحك إلى جميع الدهور أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها الفتاة مسكن إننا قديما قد تعرينا بالخديعة فتسربلنا بحبالك حلة عدم الفساد والجالسين في ظلام الزلة قد أبصرنا النور لذلك نمدحك إلى جميع الدهور المجد للآب والابن والروح القدس أيتها البتول إن الأموات بك تحيا لأنك حملت الحياة ذات الأقنوم والخرص قبلا يصبحون فصحاء والبرص يطهرون والأمراض تقصى وجمهرة الأرواح في الجو تنهزم بك يا خلاص البشر الآن وكل آل وإلى دهر الداهرين آمين افرحي أيتها النقية يا كلية البركات يا من ولدت الخلاص للعالم وبها التقينا من الأرض إلى العالم يا حماية وسندا وسورا وحصنا للمرنمين سبحي الرب يا أعماله وارفعي على مدى الدهور